point d'intersection de deux droits obliques. طبعا عم نكمل نحن الكوردوني les coordonnées d'un point d'intersection de deux droites obliques. Les coordonnées d'un point d'intersection de deux droites obliques au point de rencontre de deux droites obliques. Ça, par exemple, A هونيك كنا واصلين لل E, F, G. هنعتبر G est le point de rencontre de D1 et D2. عم نفترض هيك. طبعا هيدي الدي 1 وهيدي الدي 2. اذا بدنا نرسمهم بدي اعمل تابلو لهيدا وتابلو لهيدا تقدروا ارسمهم. طبعا انتم بتعملوا تابلو للدي 1 تابلو للدي 2 وبترسموه هون وبتتاكدوا وينيه الجي بدها تطلع اكزاكت بالكوردوني اللي حنطلع. شو معناتها بوينت دو رونكونتر؟ طبعا بوينت دو رونكونتر بوينت انترسكسيون عم نحكي نفس الفكره، نقطه الالتقاء بين الدي 1 والدي 2. لكن قلنا بوينت دو رونكونتر معناتها جي ابارتيان على الدي 1 جي ابارتيان على الدي 2. باللي اخذناهم قبل مرة كانوا مميزين، يعني مرة دروات اوبليك مع اكس ايجريك بريمو ايجريك، مرة دروات اوبليك مع اكس اكس بريمو اكس، مرة دروات اوبليك مع باراليل على الاكس، مرة دروات اوبليك مع باراليل على الايجريك. هلا اثنين دروات اوبليك دي اي دي دو دروات اوبليك، معناتها في عندي ميثود لوحدهم. شو هي الميثود اللي لوحدهم؟ يعني هيدي y j ايجال 2 x j، هي قبل ما احط الاكولات هي y j ايجال 2 x j بلس 1، وهي كمان y j ايجال موان x j بلس 3. صح؟ جي ابارتيان على دي 1 معناتها هي الريلاسيون صارت مظبوطه، y j ايجال 2 x j بلس 1. جي ابارتيان على دي 2 معناتها هي الريلاسيون صارت مظبوطه، y j ايجال موان x j بلس 3. شو كتبنا هون وهون؟ هيك شو مكتوب؟ y j فوق و y j تحت، هي ذاتها. شو بنستنتج من هيدا الموضوع؟ معناتها هيدا اللي بعد الايجال هون بيساوي اللي بعد الايجال هون. alors 2xj plus 1 égale moins xj plus 3. هيدا الاستنتاج اللي استنتجناه. ما قلنا جي ابارتيان على دي 1 هي معناتها جي ابارتيان على دي 1، جي ابارتيان على دي 2 هي معناتها جي ابارتيان على دي 2. شو معناتها؟ اللي بعد الايجال y j هي ذاتها، لك y j ايجال y j 2 x j plus 1 ايجال moins x j plus 3، 2 x j plus 1 ايجال moins x j plus 3. x j جيبوا لهون شو بتصير؟ 2 x j plus x j ايجال 3 moins 1 بلس 1 قلبوا لهون شو بتصير؟ moins 1. 3 x j ايجال 2 x j 3 شو بتصير؟ بتنزل لتحت سور 3. هي جبنا الاكس جي. هلا بناخد يا هيدي وبجيب الاجريك. افي هياخد التاني من تحت او لا، اي وحده بدنا بناخدها، يعني هياخد التاني انا ايجريك جي ايجال موان اكس جي ليكا 2 sur 3 plus 3 sur 1 fois 3 fois 3. y j égale 3 moins 2 plus 9 égale 7 sur 3. Donc j'ai d'équation 2 sur 3, des coordonnées 2 sur 3 ou 7 sur 3. تمام؟ طبعا على الافكار هيدي، لكن هيدي اخر فكره مو اخر فكره بوينت انترسكسيون دو دو دروات. اما الكوردوني دون بوين هسه في فكره عنها. الكوردوني دون بوين هسه الكوردوني d'un point milieu d'un segment. Coordonnées d'un point milieu d'un segment. Par exemple, soit A 2 1 B moins 4 4. Remplacer ces deux points. X prime O X, Y prime O Y. A 2 1 1 2 1 هيدي A. الB moins 1 moins 2 moins 3 moins 4 1 2 3 4 وهيدي B.
Trouvez les coordonnées du milieu du segment AB. Observez bien, milieu du segment AB. تمام؟ كأنه هون لازم تكون. هفترض اسمها C. C est le milieu de AB. Formule. X de C égale X de A plus X de B sur 2. Y de C égale Y de A plus Y de B sur 2. X de C égale XA. Là, combien X? 2 plus X de B moins 4 sur 2. X de G égale 2 moins 4 sur 2. X de G égale moins 2 sur 2. X de G égale moins 1. Y de C. Y de A. 1 plus Y de B 4 sur 2. Y de C égale 5 sur 2. Donc, Y de X de C. حطينا G هون وهي C. Sorry. C, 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 C. C de coordonnées moins 1, 5 sur 2. طبعا 5 sur 2 2,5. بيجي على البوان سي لازم تطلع اذا قست بالمسطره للابي بحط نقطه سي لازم تطلع السي على موان 2.5 على موان 2.5 اوكي لكن هيدي coordonnées d'un point milieu d'un segment اوكي هلا كمان coordonnées d'un point كمان عن طريق المليو هفترض سواء A 2 1 هي زيتا البي 2 1 هات نحط B x prime او x y prime او y ال A 2 1 هيدي A البي تروا موان لا خلينا نفترض 1 2 البي 1 2 soit C soit B le milieu de AC. Trouve les coordonnées de C. من المilieu B milieu de AC. Donc x de B égale x de A plus x de C sur 2. Y de B égale y de A plus y de C sur 2. X de B معيها 1 égale x de A معيها 2 plus x de C sur 2. Produit des moyens égale produit des extrêmes. 2 fois 1, 2. 2 plus x de C égale 2. X de C égale هيدي 2 بشيلها لهون 2 moins 2. X de C égale 0. Y de B معيها 2 égale x y de A 1 plus y de C sur 2. Produit des moyens égale produit des extrêmes. 2 fois 2, 4 égale ou 1 plus YC égale 4. Y de C égale 4 moins 1. Y de C égale 3. Donc C 0 3 وبيجي بحط هون C 0 3 بدها تطلع هون C. اوكي